توا الماضي ساعة ودرج، طيارة مازالت حاطت في مطار تونس قرطاج. طيارة جابت 22 بحار كانوا في الصومال لمدة 4 أشهر، والحمد لله اليوم رجعوا لنا. هيا طيارة تشوفوا فيها. الحمد لله على سلامتك. بارك الله فيك. كيفاش كانت الرحلة؟ حط ميكرو. شوية وقت يعني مش نفصل لكم بالتفصيل، ان شاء الله نلقاو مناسبة مش نتحدثوا فيها يعني في اكثر. احنا في بالنا فما conférence يا اخي. مع الاسف الوقت هذا اللي خلتنا فيه يعني ما كانش متوقع، يعني كنا نظن وانا مش نروحوا حوالي 5 متاع العشية، لكن مع الاسف وقعوا تعطيلات اجراءات ادارية في جيبوتي وما كلفناش باش نروحوا. ان شاء الله نلقاو مناسبة. على على ال séjour اللي عدتوا مع الصومال. والله ميرسي. كيفاش كانت معاملتهم؟ قول لهم فوزي، قول لهم عايش. كيفاش كانت؟ والله كانت صعيبة، كانت صعيبة. عاملوكم بالكدا ولا قالوا لكم؟ فما ايامات تعدت عادية وفما ايامات تعدت صعيبة. المهم انت في تونس توا. الحمد لله، تحيا تونس، تحيا تونس. نمشي نفرحوا بعائلاتنا ونشكروهم على اللي عملوه معنا، وانتم يعطيكم الصحة زاد، بارك الله فيكم. ربي معاكم وان شاء الله ما يعاودش عليك. خويا عبارة معناتها ولدنا من الاول جديد اليوم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أكثر من هذاك تخدموا ما يخدمش عليك. ما نجم نقول لكم حتى شيء. أنت تو مع العائلة نتاعك هنا. أي. ما نعرفش، ما نجمش باش نعبرك على حتى شيء، سامحني بالحق، خاطر شيء jamais كنت باش نتوقعه، jamais كنت باش نحط روحي في ال situation هذه. الحمد لله يا رب، الحمد لله. حاجة بركة، نحب نشكر الشعب التونسي كله، ونحب نشكر كل من ساند عائلاتنا وكل من وقف معنا، وتحيا تونس. مشكورين، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. Vraiment بلاد في نعمة، تونس الخضراء ما كذبوش فيها كيف قالوها. Vraiment مشكورين، يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. يا كلمة لشمس FM، شنو حسيتك انت توا؟ قلت لكم انا اليوم اخويا، بالنسبة لي انا اخويا اليوم تولد من الاول جديد. خويا اللحظة هذه ما عمري ما فرحتها في حياتي، حتى معناتها تصور انسان عرس ما عمري ما ريتها. بالنسبة لي انا اخويا هو الدنيا كل. اليوم كي شميت ريحته بعد 4 شهور، vraiment رجعت لي الحياة في بدني، الدم اللي في عروقي حسيته عاود دار من الاول جديد. اعطينا كلمة، شنو احساسك انت تو كي روحت لبلادك تونس وبعد الثورة اللي صارت كل شيء، شنو احساسك؟ والله فرحة كبيرة وما نجمش باش نوصف لك قداش الفرحة، ما نجمش باش نوصف لك، خاطر انا تو ما نجمش حتى باش نعبر، ما نجمش باش نعبر. الحق شيء وقف المخ، خاطر نحمد ربي اللي جيت تونسي وانا مواطن تونسي، هذاك علاش.